ربي وبحمده عدد خلقه ورضاء نفسه وسنة عرشه ومداد كلماته رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقده من لساني يفقه قولي استغفر الله الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه استغفر الله ربي من كل ذنب واتوب اليه استغفر الله العظيم الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم اللهم صل على محمد النبي الامي وعلى اله وسلم تسليما اللهم صل على روح محمد في الارواح وعلى جسد محمد في الاجساد وعلى قبر محمد في القبور اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم ترحم على محمد وعلى ال محمد كما ترحمت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم تحنن على محمد وعلى ال محمد كما تحننت على ابراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم سلم على محمد وعلى آل محمد كما كما سلمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن يتق الله يجعل له مخرجا